متوفر دلوقتي في هايبر تكنو غسالة اوتوماتيك من شركة هيتاشي. الغسالة عبارة عن 8 كيلو 1400 لفة. الغسالة متوفرة باللون الرمادي، فقرة للتحكم بالبرامج اللي هتحتاجيها كلها والوقت اللي يناسبك، وفيها اكتر من برنامج تقدري تتحكمي في البرنامج اللي هتحتاجيه. بها تكنولوجيا الستيم للبخار والتعقيم، وبها برنامج الريفريشنج ستيم غسيل جاف بالبخار فقط، وبرنامج سريع 14 دقيقة. موتور الغسالة برو سمارت انفرتر بيضمن اقصى توفير للطاقة. ضمان الغسالة 10 سنوات على الموتور.